عملنا مقارنة ما بين 2 فريلانسر بيشتغلوا في نفس المجال، واحد معاه شات جي بي تي مجاني والتاني معاه بلس. تفتكروا مين يكسب؟ أحمد شغال بالنسخة المجانية، معاه شات جي بي تي 3.5 معظم الوقت، وبيجرب شات جي بي تي 4 بعدد محدود من الرسائل. ما يقدرش يرفع ملفات كتير، ومش بيعرف ينتج ولا صور ولا فيديوهات براحته. ولو عايز معلومة حديثة لازم يخرج بنفسه ويدور ويتأكد، لأن معلومات النسخة المجانية مش محدثة، وبالتالي شغله بيطول، ومش كل المشاريع يقدر ينفذها بالكامل على شات جي بي تي. مع الوقت انتاجيته بتقل وبيفقد فرص ممكن تجيب له دخل كويس. اما يوسف مع شات جي بي تي بلس شغال على شات جي بي تي 4 طول الوقت، يقدر يرفع ملفات كبيرة وكتيرة ويحللها في ثواني، يقدر ينتج صور وفيديوهات ويدمجها مع شغله بسهولة، وكمان يقدر يخصص حاجات تناسب مجاله وتخدم عملائه بشكل أسرع. والأهم ما بيفكرش في عدد الرسائل ولا شايل هم الليمت. الفرق مش في الموهبة ولا الخبرة، الفرق في الأدوات اللي بتختصر الوقت وبتضاعف الإنتاج. لو عايز تشتغل أسرع وتنجز أكتر وتقدم شغل أدق جرب شات جي بي تي بلس. ولو عايز يكون عندك أكاونت بالجنيه المصري ومن غير أي تعقيدات الاشتراك ابعت لنا رسالة وهنرد عليك بالتفاصيل.